السلام عليكم طلاب. المحاضرة السابقة وصلنا أو أخذنا آخر شيء ال A to D converter، وعرفنا إنه بال types of special function registers الموجودة بيه اللي هي address و addressal. كل وحدة هي 8 bit، وإحنا كنا ال AD converter يكون عبارة عن 10 bit. ممكن ناخذها let justify، ممكن write justify. راح نبلش اليوم ناخذ another component of المايكرو كنترولر اللي هو احنا ما اخذناه سابقا بضمن انواع الرمز، اللي هو ال EEPROM او electrically erasable EEPROM. اخذناه احنا قلنا بال types of memories unit بالسي بي يو. هسه راح ناخذها شوي in details اكثر. إذن ال EEPROM it is an electrically erasable memory and reprogrammable once data is stored like flash memory. It remains alive even when power is taken off, used to store a various configuration calibration data dynamically. إذن إحنا قلنا هي الرام ممكن إنه نمسح الداتا الموجودة بيها ونرجع نحمل عليها داتا إلكتريكالي. أوكي، فإذا هي حتكون مثل الفلاش ميموري، تبقى أيضا حتى إذا صار بها ريسيتنج وانقطعت عنها الكهرباء راح تبقى أكتف. يعني المعلومات ما تروح عنها من تطفى وتشتغل، تبقى نفسها. used to store various تستخدم لعدة applications، مثلا calibration data، dynamic updated lookup tables and to remember last time active settings. إذن هذه هي الapplications، يعني أعتقد واضحة. internally there are 4 special function registers used to control the reading and writing contents of EEPROM. إذن عندنا ك EEPROM تحتوي على 4 special function registers، يعني تحتوي على 4 SFR هي اللي تتحكم وتسيطر على عملية writing erasing and writing. These 4 registers are EECON1, EECON2, EEDATA and EEADR. طبعا كل واحدة من عندهم لها فد فانكشن معينة. بالنسبة تكون عادة EEPROM يعطينا مثال بعدد من المايكرو كنترولرز تكون عندي يعني 1 chip. اوكي، فعندنا ال EEPROM is addressed as bytes. The address of first byte is EEPROM is 0 and incremented by 1 successfully. One must be careful by this addressing as if you are storing. إذن قلنا إحنا EEPROM راح تخزن كالادرسنج الموجود بيها على شكل بايتس. الفيرست بايت حيكون عندي 0 وحيبدي يزيد ب1 1. اللي storing data and from 1 must be careful about this addressing. إذا من نجي نخزن الداتا، طبعا قلنا EEPROM مثل ما تلاحظون عندي كون 1 كون 2 وداتا و EEADR، يعني عندي للأدرس ميموري للأدرس وميموري للداتا. بالنسبة للأدرس شفنا إنه شلون increment يكون. بالنسبة للداتا you must be careful
about this addressing and as if you are storing a 16-bit data like a word sized variable, it will occupy 2 bytes of memory. إذن ننتبه إحنا من نخزن الداتا، ننتبه على السايز مال الداتا اللي نخزنها. إذا الداتا تحتاج إلى 16 بت كداتا، فإذا معناته راح أحتاج 2 بايت من الميموري، لأن البايت الوحدة نعرف إحنا البايت الوحدة هي 8، فكل بايت هي 8. فإذا أحتاج مثلا وورد كاملة هي 16 بت راح أحتاج إلى 2 بايتس. and next storage should be at address 2 bytes away. يعني احنا المفروض قلنا 1 ننزل او نصعد بالميموري، مو صح؟ حسب نرحمها على ال 8 بت. اذا مثلا جتني في الداتا اخذت لي 2 بايت، فمعناته الداتا الجديدة او الانستركشن القادم حيكون فارق 2 بايت عن القديم، مو 1. write command will store data during program execution and is therefore used manually for updating the memory. إذن عندنا إيعاز نسميه ال write، راح يخزن الداتا أثناء عملية التنفيذ and therefore used manually، دائما نستخدمه حتى نحدث به memory. ال writing لل EEPROM is somewhat slower procedure and also consumes its life cycle. بالرغم من انه احنا قلنا هذا البيرام هو مقابل لانه البرنامج او الاكسكيوشنز الموجودة عليه انه تنمسح ونرجع ننصب برامج الكتريكالي، بس هذا البروسيجر عادة يكون بروسيجر بطيء طويل، وايضا يأثر لي على حياة هذه الرام. يعني كل مرة امسح بيها وارجع انصب برنامج، فاللايف تايم مال هذا الشيب راح يبدي يقل، يعني يتأثر سلبا. Therefore, very frequent writes to EEPROM should be avoided if possible. إذا نحاول نتجنب قدر المستطاع عملية مسح وإعادة تنصيب البرنامج. يعني نخلي ببالنا إنه هي بكل الأحوال صح electrically erasable، لكن هي ROM read only memory بكل الأحوال. Another method of writing data with EEPROM is at the time of programming. A default set of device parameters are stored at the time of chip burning. إذن عندنا طريقة ثانية ممكن نكتب بها على البرنامج اللي هي أثناء عملية البرمجة، اللي هي نسوي device parameters at the time of chip burning and then periodically updated as per requires. This is done using the eData command. إذن عندنا إيعازين اللي هو ال eWrite وال eData. ال eWrite اللي هو راح يخلي إنه يحدث لي الميموري حسب ال execution أو البروجرام execution اللي أنا أريده. ال eData اللي هو لا، راح أستغل عملية البيرنينج على المايكرو كنترولر مع البرنامج، وأيضا أحاول أدخل عليه برنامج ثاني. نيجي هسه إلى another chip. عندنا هذا دا ناخذ الشيبس الموجودة السنجل شيبس اللي هو EEPROM. another single chip موجود عندي على بالمايكرو كنترول اللي هو نسميه CCP. هذه هي ال components of this chip اللي هي capture, compare, pulse width modulation. إذن هذا الشيب multifunctional، عدة 3 circuits أو 3 elements تقوم ب3 وظائف مختلفة لكن متداخلة بنفس الوقت. نيجي نشوف الكابتشر شنو معناته capture، شنو معناته compare، شنو معناته pulse width modulation. The peripheral allows timing of duration of an event. This circuit gives insight into the current state of some register which constantly changes its value. إذن
الكابتشر مود أو الكابتشر ريجستر هو الكابتشر مود هو مود يخليني أعرف، ومن اسمه كابتشر يعني دا يلتقط أو التقاط، معناته شلون دا التقط صورة لحظية للريجستر بهذه اللحظة المعينة حتى أشوف الداتا مالته بيها شقد. تمام. إذا نرجع نقول this circuit gives insight into the current state of register which constantly changes its value. هاي الريجسترز احنا قلنا اللي هي تتغير مو حسب عملية program execution. كل step كل خطوة راح يجي بيها الداتا اللي بيها راح يصير بيها updating. فعملية الكابتشر كأنما بالضبط دا التقط صورة لحظية للريجستر الداتا الموجودة بيه، لأنه دا تتغير باستمرار، فحتى أعرف بكل فترة زمنية إنه شنو القيمة أو الفاليو الموجودة عندي داخل الريجستر. هذه عملية الكابتشر. Thus with this mode we can measure for how long a pin remained in logic 1 or 0. إذا نقدر بما إنه إحنا عندنا كله ديجيتال فنقدر نعرف إنه إيش قد يصير لوجيك 1 وإيش قد يصير لوجيك 0. نيجي للكومبير مود. الكومبير طبعا إله علاقة بعملية الكابتشر. هذا راح يقارن لي compares the values contained in two registers at some point. تمام. يعني عندي two registers كل register بها عندها value معينة. الكومبير راح يقارن بين القيم الموجودة بها بلحظة معينة some point. One of them is the timer register اللي هو TMR R1 register. This circuit also allows the user to trigger an external event when the predetermined amount of time has expired. إذا احنا قلنا الكومبير مود هو يقارن بين شغلتين لازم أو أكثر، فعادة يقارن بين الريجسترز. فالكابتشر مود حيساعد على هذا الشيء. الكابتشر مود من راح يلتقط هذه القيمة اللحظية الموجودة بالريجسترز هو اللي راح ياخذها الكومبير ويقارن بيناتها. هاي وحدة من الشغلات. أيضا نقولك من ضمن advantages مالتها تمكن اليوزر أو المستخدم إنه ينطي مجال أو يفعل فد باث أو فد event مثل مكاتب أو فد program side program ثاني when the predetermined amount of time has expired. عندما ينتهي البرنامج أو ينتهي وقت المخصص لبرنامج معين ممكن يبدي أيضا برنامج ثاني. A capture takes place and an interrupt signal is fired indicating that a predefined time period has been elapsed. Okay. البولس with modulation هذه العبارة يعني ما أعرف مر عليكم أو لا، لكن هي موجودة بالاتصالات، موجودة بالدي اس بي. عملية البولس with modulation is a technique where digital data is used to control the energy transfer to the device. It generates signals of varying frequencies and duty cycles. The ratio between the on and off states of the pulse determine the amount of energy transferred to the device. إذا عملية البولس with modulation هي تقنية نستخدمها بحيث الداتا اللي يعني أقدر أسيطر على الطاقة اللي منقولة بهذه السيجنال أو كمية الإنرجي اللي دا تنقل عندي بسيجنال معينة بالديجيتال سيجنال. احنا عادة ماخذين انه الديجيتال سيجنال تكون on off مو صح تكون 50 ب50%، لكن بالحقيقة انه مسألة الجزء اللي يكون on والجزء اللي يكون off الديوريشن مالته هذا معناته انه المقدار الطاقة اللي دا ينقل. الأون هو يكون الانرجي اللي دا تنقل، والأوف اللي هو يكون ما يصير بيه أي شيء. فمن خلال انه
التحكم بالديوريشن أقدر أنقل الإنرجي اللي أنا أريدها. تمام. ممكن مثلا يكون الإنرجي أو الأون 50%، ممكن يكون 20%، ممكن يكون 70%، حسب الابليكيشن اللي أنا أستخدمه. This is method is useful in controlling the speed of motors. إذن تطبيقات العملية البلس speed سيطرة على سرعة الموتورز، البرايتنس اوف ليدز، العملية السطوع مال الضوء الخارج من الليد إلى آخره. يجي تطبيقات يعني نحتاج بيها مو فقط يشتغل ويطفئ، لا، نحتاج بيها تدرج بالسرعة، تدرج بالضوء إلى آخره. Another common usage للpulse width modulation is the creation of various kinds of waveforms. حيخلينا يعطينا قابلية إنه نكون عدة أنواع من الإشارات أو الwaveforms الموجات like sine wave in order to produce a waveform from digital circuit. We have to include some sort of filters. طبعا لازم نحط filters. This filter can be simple اللي هو عبارة عن أبسط filter مثل ما نعرف اللي هو RC filter. It charges the capacitor. حيخلي الكاباسيتر تشحن. Gradually discharges. The rate of and speed of charging is influenced by the width of the pulse. إذا الفلتر ممكن نخليه فلتر اللي هو RC فلتر بسيط. الكاباسيتر الموجودة بيه تشحن وتفرغ حسب البلس duration، الأون pulse duration اللي حتكون عندي بالسيجنال.